سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه لعلاج الكحه ولا السعله. هذه الوصفه توالم الكبار والصغار بمكونات طبيعيه. وهذه الوصفه كانوا يديروها امهاتنا وجداتنا، يعني في القديم ما كانوش يستعملوا بزاف الادويه، كانوا يستعملوا غير العلاجات يعني منزليه. اذا نحتاج زوج مكونات فقط، اللي هما زيت الزيتون والسكر، سكر عادي، سكر تاع الحبيبات. ونحتاجو مغرف. اذا البنات هذا الوصفه تحطوا في هذيك المغرف كميه تاع السكر. هنا ملاحظه فقط، اذا كنتي راح ديري هذه الوصفه يعني الواحد كبير، يعني طفل كبير ولا الراجل ولا مراه، ديري السكر عادي. وإذا كنتي راح ديريها طفل صغير اقل من 5 سنوات، من الاحسن ديري سكر ناعم، يعني سكر غلاسي، باش ما يسقروش يعني في الحلق تاعو. ديري سكر ناعم، يعني باش يجيه رطب وبالخف يسرطو. ولا درتيها لواحد كبير ديري السكر العادي. اذا كميه تاع السكر مع كميه تاع زيت الزيتون بهذا الشكل. وهنا في هذه المرحله نحطوهم في النار، يعني نحطوهم ندفوهم فقط على نار يعني قليله. كي يطفى هذاك زيت الزيتون نشربوه دافي. اذا هنا كيما راكم تشوفوا راني حطيته ندفيه فقط فوق النار، ما تخلوش يسخن بزاف، يعني غير يدفى فقط، قسم ما يدفى. تقدموه يعني للأطفال ولا للكبار كما حبيتوا. وهذا الوصفة البنات ديروها في الليل يعني قبل النوم. ضروري البنات تتناولوا هذا زيت الزيتون مع السكر في الليل قبل ما تجوا ترقدوا، يعني كي تروحوا لبلاصتكم سخنوه دفوه شويه وتناولوه، يعني ما تعاودوش تخرجوا باش ما يضربكمش الهواء، يعني غير تاكلوا هذا المغرف ترقدوا مباشره. وهذا الوصفات ديروها للكبار وللصغار، يعني ما عندهاش اي اعراض جانبيه. وكما قلت لكم الا عندكم طفل صغير مثلا اقل من 5 سنوات، ديري له سكر ناعم، يعني ديري زيت الزيتون مع السكر ناعم ودفيه شويه وقدميه له باش هذاك السكر ناعم يعني يجيه رطب ويشربوه بالخف. اذا البنات هذه الوصفات ديروها لمده 3 ايام، يعني 3 ايام دائما في الليل تشربي مغرف من هذا الخليط، وراح تبان لك النتيجه يعني في وقت وجيز. راح تقضي تماما على السعله، على الكحه، على الحرقه تاع الحلق، يعني راح تعطيك نتيجه رائعه جدا، راح تقضي على الزكام تماما. نتمنى تكون عجبتكم هذا التدبيره ولا هذه الوصفه وتجربوها، ونتلاقاو في وصفات اخرى.